السلام عليكم. حنعمل كفتة دجاج بالجبن مرة لذيذة، طريقة جدا سهلة. نحتاج دجاج مفروم وبهارات وملح، اكتب لكم هي: فلفل بارد احمر مقطع، بقدونس مقطع، عيش مطحون او بقسماط، بشرة ليمونة مرة حتعطي لها نكهة لذيذة، شوية ثوم، شوية معجون فليفلة حار، لو ما عندكم حطوا معجون طماطم، وشوية فلفل. ونكببها كذا كباب صغير وندخلها الفريزر شوية تجمد نص ساعة أساس لا تتفكك علينا. نحط على الزبدة ونبدأ نقلي الكفتة على كل وجه ألين يحمر حتى نتأكد إنها استوت. نغطيها شوية كمان على أساس نتأكد، نقلبها على كل وجه لما نتأكد إنها حمرت نشيلها، وحنعمل الصلصة مكانها. شوية ثوم بس تطلع الريحة، شوفوا زودت شوية زيت زيتون ومعجون طماطم وعلبة طماطم مطحونة. لما تتسبك شوية نرجع عليها الكفتة. في النهاية حنضيف الموزاريلا كده دقيقتين حتسيح. اما تاكلوها مع الخبز اما تعملوا جنبها مكرونة، مرة لذيذة ومرة شهية. اتمنى تجربوها ولا تنسوا like. شكرا.